lecture compréhension les forêts يعني le titre هو les forêts هي الغابات. Les forêts sont un trésor de biodiversité. Les forêts sont un trésor de biodiversité. يعني هي الغابات هي واحد الكنز ديال التنوع البيولوجي. شنو هو التنوع البيولوجي؟ يعني تنوع المخلوقات والكائنات الحية من إنسان، حيوانات، نباتات الحية إلى غير ذلك. Elle participe يعني elle هنا كتدل على les forêts يعني elle ضمير كيدل يعود على les forêts. Elle participe à l'équilibre et à la santé de notre planète. يعني هنا الغابات كتساهم في واحد التوازن والصحة ديال الكوكب ديالنا. يعني الكوكب يعني كوكبنا يعني notre planète. Les forêts fabriquent le bois يعني الغابات كتنتج لينا الخشب. دون دي فلور يعني كتعطينا الازهار الورود. دي فخوي يعني كتعطينا كذلك الثمار. دو لومبر يعني الظل. اي دو لير بور يعني الهواء النقي والهواء الصافي. ال ابريت يعني الغابات يعني ال دائما كنتكلموا على الغابات هنا. ال ابريت دي زانيمو يعني الغابات تأوي الحيوانات. elles sont le lieu d'habitation de plusieurs espèces animales de plantes rares. يعني هنا الغابات هي واحد مسكن ديال واحد يعني مجموعة ديال الحيوانات يعني المتنوعة والنباتات القليلة جدا. Elles sont de véritables usines de dépollution. يعني هنا الغابات هي واحد المعامل حقيقية يعني ضد تلوث الماء ويعني الأرض والهواء. بمعنى أن الغابات يعني كتساعد الماء والهواء والأرض على طرد التلوث. يعني هنا pollution هي التلوث، dépollution هي ضد التلوث. يعني هنا الغابات هي معامل حقيقية لطرد التلوث أو ضد تلوث الماء الأرض أو يعني سطح الأرض والهواء. الأبسورب يعني الغابات تمتص دو غاز كربونيك اي روجيت دو لوكسيجين. يعني الغابات كتمتص غاز كربونيك يعني ثاني أكسيد الكربون اللي هو قاتل وكتطلق لينا وكتطرح لينا الأكسجين اللي هو نافع للكائنات الحية. Pour petits et grands, la forêt est un formidable lieu de découverte de la faune. يعني هنا كلنا صغار وكبار بالنسبة لنا الغابة هي واحد المكان ممتاز ورائع وجيد لاكتشاف يعني اكتشاف نباتات خضراء واكتشاف يعني دو لا فلور اكتشاف الكائنات الحية. يعني pour petits et grands, la forêt est un formidable lieu de découverte de la faune, de la flore et des paysages. يعني هنا بالنسبة لنا احنا كلنا كبارا وصغارا فالغابة هي واحد المكان زوين، مكان رائع لاكتشاف نباتات خضراء، اكتشاف كائنات حية والمناظر يعني دي بيزاج مناظر خلابة ورائعة. C'est un endroit de loisirs et de détente يعني واحد المكان يعني مؤهل مكان مزيان بالنسبة للمتعة ويعني الهوايات أو جميع الهوايات. Tout le monde doit protéger et respecter la forêt car c'est une grande richesse. يعني بما أن هذه الغابة هي واحد المكان رائع وكتساعدنا في ممارسة الهوايات والأنشطة ديالنا يعني فخص كل شيء خاصو يعني دوا بروتيجي خاص كل شيء يحمي ويحترم هاد الغابة. علاش؟ كار سي اون غروند ريشيس لأن الغابة غنية لأنها تعطينا كثيرا من الأشياء النافعة للإنسان. دابا ندوزو الأسئلة ديال التكست. هاد التكست اللي العنوان ديالو لي فوغي يعني لو تيتر لي فوغي. عندنا هنا التكست كيتكلم لينا على بعض المنافع
ديال الغابات. يعني عطانا واحد المعلومات على الغابات. يعني دو كيل تيب اي سو تكست، يعني شنو هي النوعيه ديال التكست. يعني سو تكست اي انفورماتيف. سو تكست اي انفورماتيف. ندوزو دوزيامون دوزيام كيستيون. كو ريبريزونت لي فوري. يعني هنا الغابات اش كيمثلوا لينا، اش كيمثلوا لينا الغابات، اش كيمثلوا لينا. هنا لي فوري ها هي مكتوبه هنا في التكست. لي فوري sont un trésor de biodiversité. Les forêts sont un trésor de biodiversité. Troisième question. Relève 3 rôles que joue la forêt dans notre vie. يعني هنا الغابة كتلعب مجموعة ديال الأدوار في الحياة ديالنا. حنا بغينا منها غير 3 رول. يعني هنا استخرج غوليف، يعني استخرج يعني 3 الأدوار اللي كتلعبهم الغابة في الحياة ديالنا حنايا. يعني الأدوار كاين مجموعة ديال الأدوار هنا. La forêt joue dans notre يعني la forêt joue dans notre vie des rôles importants. يعني هنا هذا هو لا ريبونس. يعني الغابة كتلعب واحد المجموعة ديال الأدوار في الحياة ديالنا. نذكروا منهم حنا غير 3، باغي طالبين منا 3 rôles. A. Fabriquer le bois. B. Donner des fleurs, des fruits, de l'ombre. C. Donner les pure. ندوزو la 4e question. Pourquoi les forêts sont-elles considérées comme des usines de dépollution. يعني علاش هنايا علاش الغابات كتعتبر بأنها معامل ضد التلوث. Parce qu'elle absorbe du gaz carbonique et rejette de l'oxygène. يعني هنا الغابات علاش كتعتبر بأنها معامل ضد التلوث؟ لماذا؟ لأنها كتمتص الغاز du gaz carbonique وكتطرح l'oxygène. Cinquièmement, que peuvent faire petits et grands pour la forêt. يعني هنا شنو خاصو نديرو الكبار وصغار، اش ممكن خاصهم يديروا من اجل الغابة. On peut faire beaucoup pour la forêt. Par exemple, la protéger contre certains dangers comme le feu, ne pas jeter les ordures dans la forêt. يعني هنا ممكن يعني نديرو بزاف من اجل الغابة. Par exemple يعني مثلا لا بروتيجي نحميوها contre certains dangers، يعني نحميوها ضد بعض الأخطار. دونجي الأخطار كوم مثلا لو فو بحال النار. ne pas jeter les ordures dans la forêt، يعني هنا ما نرميوش الأزبال والنفايات في هذه الغابة.